باتريك كان تقريبا كيدير 7 pull-ups، ولكن كان عنده مشكل في muscle up، ما كانش كيقدر يدير حتى muscle up واحد. وداك الشيء علاش قررت انا وياه نبداو واحد التحدي ديال 30 يوم اللي غنعلم فيه muscle up ونص. في البداية كان كيسمع الهضرة وكان متحمس بزاف، ولكن من بعد اكتشفت واحد المشكل اللي هو ان باتريك دغيا كيستسلم، وهو ماشي من داك النوع اللي كيبدا يتقاتل على راسو، مع كيبدا تضرو شي حاجة كيحبس صافي. اول نهار باتريك كان ديك الساعة متحمس. هذا باتريك ما كيقدرش يدير muscle up، وداكشي علاش قررت نعلم. اول خطوة بديت بها هي خصنا نعرفوا ال max ديالو في pull-ups، وفي المجموع قدر يدير 7 ديال pull-ups. دابا غادي ندوزو لل bar dips. ال bar dips قدر يدير فيها 10 ديال répétitions. واحد، جوج، ثلاثة، طلع. هنا غادي نخدمو معاه بواحد الطريقة ديال الامام، عطيتو يضرب 4 ديال pull-ups في كل دقيقه. حاولوا تجربوا هاد الطريقه، راهي واحد الطريقة اللي واعرة الا بغيتي تزيد ال répétitions ديالك، وراه كيصلاح لاي تمرين. وهنايا وصلنا للدقيقه الثالثة وباقي كيخبط. دابا نفس ال plan غنديروه حتى في ال bar dips، عطيتو يخدم 5 في كل دقيقه. وباش نزيد نعذبو مزيان زدتو حتى ال pull-ups في نفس الدقيقة وعطيتو يرتاح دقيقة كاملة. وهنايا عاوتاني نفس القضية، ما كاين غير الخبيط في ال bar dips وال pull-ups، خصو يزيد ال répétitions ديالهم فيهم بالمزيان، عاد من بعد خصنا ندوزو لتمارين اخرين. وهذه نصيحة لاي واحد بغى يبدا calisthenics، يحاول يركز على هاد جوج تمارين، حيت راهم من الاساسيات ديال هاد الرياضة، وراه ما كاينش الضحك، راه كاين الخبيط. صافي. زيد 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 وحده، زيد وحده، أربعة. زيد، طلع، تقاتل تقاتل، موف موف، زيد. ومن مور هاد التمارين كاملة غنزيدو ال pull-ups ب l'élastique وصافي. نهزتو شوية ديال ال traction تطفات ليه الحجرة وصافي. هكا كنت الحس. قول لي في commentaire واش غنجح في هاد التحدي ولا لا. كان باغي يشد muscle up باسرع وقت ممكن، وكان كيعطي جهدو في l'entraînement، وكان عنده شوية ديال القوه، كان كيدير تقريبا واحد 7 pull-ups. ال pull-ups ما كانوش clean وما كانش عنده explosiveness. كان ملي كيدير pull-ups كيدير pull-up واحد وكيبقى لتحت واحد المدة عاد باش كيزيد الثاني. ومنين بديت كنخدم معاه خدمت معاه على هاد النقطة هادي، حيت راه ديك القضية ديال تبقى معلق لتحت راه ما خداماش. من بعد خدمت معاه على ال bar dips، خدمنا على الدفع فوق الباره، حيت بزاف ديال الناس كيوصلوا للفوق وما كيعرفوش يكملوا الحركة. وعلمتو تا ال swing اللي هو ال transition، حيت هاد المرحلة هي اللي كتقل بزاف ديال الناس، وتا هو جاتو صعيبة بزاف وباقي ما شداش مزيان. وخدمت معاه حتى على ال assisted muscle up، استعملنا ال bands كنخليه يديرو بلاستيك باش يتعلم الحركة وفي نفس الوقت تولي عنده واحد ال confidence. وهذه نصيحة لاي واحد بغى يبدا calisthenics، يحاول يركز على هاد جوج تمارين، حيت راهم من الاساسيات ديال هاد الرياضة، وراه ما كاينش الضحك، راه كاين الخبيط. صافي. زيد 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 وحده، أربعة. زيد، طلع، تقاتل تقاتل تقاتل، موف موف، زيد. صافي. ومن مور هاد التمارين كاملة غنزيدو ال pull-ups ب l'élastique وصافي. نهزتو شوية ديال ال traction تطفات ليه الحجرة وصافي. هكا كنت الحس. قول لي في commentaire واش غنجح في هاد التحدي ولا لا. هذا باتريك، وهذه النتيجة ديال يومين ديال الخدمة، هو اخيرا قدر يدير 10 pull-up. واخا هاد الاخر ماشي clean ولكن نحسبوها ليه ماشي مشكل. دابا غندوزو لل bar dips. ال bar dips ما كان حتى شي تطور، النهار الاول دار 10 وحتى اليوم دار 10. زيد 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 زيد. زيد. هادو هما التمارين اللي كنخدم مع باتريك باش يشد اول muscle up. من مور ما دار 10 pull-ups، دابا بغيت نجرب معاه ال high pull-ups. ما قدرش يديرها مزيان، ولكن انا متاكد مع الوقت غادي يتعلم ليها. هنايا دزت معاه لل negative muscle up، كنخليه يدفع برجليه وكنقول له تقل الهبطه مزيان. ومن مور ما سالينا ال negatives، دابا دزت معاه ال jumping muscle up. هاد التمرين هو اللي غيعلمو التكنيك ديال ال muscle up. وفي الاخر ختمناها بشوية pull-ups، شوية bar dips. زيد، جوج، زيد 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 اصاحبي. وختمناها بشوية ديال push-ups. دير follow باش نكملوا الرحلة ديال باتريك وتشوفوا واش غيوصل لاول muscle up ولا لا. هذا هو النهار الخامس اللي غنخدم مع باتريك على ال muscle up. هاد المرة اول حاجة درناها هي خليته يجرب يدير muscle up، ولكن مازال ما قدرش يديرها. من بعد خليته يرتاح شوية وخدمت معاه negative muscle up. هاد المرة صراحة عجبني، خدمها clean ديال بصح. خدمت معاه 4 ديال المجموعات وحنا ندوزو لهاد التمرين اللي كيتسمى ال jumping muscle up، وتا هو درنا منه 4 ديال المجموعات. ومن بعد بديت كنخدم معاه على ال swing ديال ال muscle up، ولكن الى لاحظتوا بلي راه باقي عنده واحد المشكل ديال كيرد رجليه اللور بزاف، وانا ما بغيتوش يتعلم muscle up بهاد الطريقة ديال الجيمناستيك. داكشي علاش بديت كنخدم معاه على ال swing الصحيح. وهكا سالات الحصة ديالنا، غنعطيه يرتاح واحد النهار وغنرجع نخدم معاه عاوتاني. ما تنساش دير follow باش تبع ال journey ديال باتريك. دابا دازت سيمانه باش بغيت نعلم باتريك muscle up، وهاد النهار شي شوية فاش كنت حتى نخدم معاه غير التيك، عييت ما نخدم معاه ولكن والو ما قدرش يديرها. داكشي علاش دزنا للاستيك، حسيت بيه قريب يديرها بلاستيك، داكشي علاش ما تفكتش معاه حتى دارها. وهنا اخيرا فين قدر يديرها، ماشي clean 100% ولكن كتحسب ليه. وصافي في الاخر زدت خدمت معاه شوية وهكا سالات الحصة ديالنا. ما تنساوش بلي راه باقي عندنا الوقت وباقي لنا 3 السيمانات، يلاه دازت سيمانه واحدة، وان شاء الله انا راه ما غنتفكش معاه حتى غيدير. هذا النهار العاشر اللي غنعلم فيه باتريك muscle up، واول حاجة بدينا بها هي خليته يحاول يدير muscle up، ولكن والو مازال ما قدرش يديرها. وشوف لك هاد الكلب اللي جالس كيلعب مع خوه، وها نتوما كلب وكيتريني وباقي شي ناس ما عندهمش الله يبداو يترينيو. غير اجي حنا نعلمو كلشي. انا يلا بغينا نبداو يجي واحد النحلة بغات دير عندنا الهجوم، ومن بعد ما تم قتلوها رجعت خدمت معاها غير pull-ups. خصني نزيد نخدم معاها الاساسيات مزيان، ومن بعد معايا كمل pull-ups ب l'élastique، وعاودت خدمت معاها بنفس الطريقة ديال ديك النهار اللي هي الايمام. وانا هنايا جالس كنبوزي كيحسب ليا راسي انا هو ارنولد، وصافي مكملين الخدمة. ومن بعد ما سالينا ال pull-ups عطيتو يخبط ال bar dips بنفس الطريقة ديال الايمام، وهكا سالات الحصة ديالنا. ولكن من مور هادشي كامل بداو المشاكل. هذا النهار 12 اللي غنعلم فيه باتريك muscle، واول حاجة قصدنا البارة، خليته يسخن شوية وبدينا كنديرو محاولات ديال ال muscle up، ولكن والو حمقني. كل مرة ضراني يدي ضراني رجلي، حمق ليا راسي، ولينا كنجرو فيها العار غيتريني ووالو ما قدرش يديرها. عطيتو لاستيك وتا هو ما قدرش يديرها بها، ما عرفتش مالو هاد النهار، مالف كيديرها بلاستيك ولكن هاد النهار كنحس بيه عيان بزاف، وداكشي علاش قررت نعطيه لاستيك. غلطت شوية من هذاك وما كاين غير الخبيط. من بعد خدمت مع ال negatives، ومنين سالينا دزت مع ال jumping muscle up. ومن مورا هادشي باتريك مسكين فقد الامل في الحياة ولا كيعيط على خوه. ومنين سالينا هادشي كامل دزت مع شوية pull-ups. شوية ديال ال bar dips وهكا سالات الحصة ديالنا. ما تنساش دير follow باش تتبع ال journey ديال باتريك. وليت كنقول ليه اجي تريني، ما كيبغيش يجي، وتا الا جا ما كيبغيش يتريني. كنقول ليه دير هادي، كيقول لي لا ما غنديرش، كيبقى يعيا بزاف. وانا عارف بلي راه قادر يدير كثر، ولكن هو ولات فيه التفليه بزاف، كيبان لك بحال جاي يتريني غا بزز. انا غندفعك وما تدفعني، ما ندفعك سيدي هنا. سيدي كتبان كرسي في وما بغيتش تسمع ديك الاخر انا. قول لي وين الكلام؟ واش اسمع، قال لك ما بغيتش تجبد، انا قال لك لا. والو غتجبدها. ما بغيتش، صافي. خليه يهزك، خليه يهزك. وهنا هي واش غتضربها ليا هنا، ملي غتضرب muscle up غتضربها هنا وخدم وغتضربها، كتضربها bar dips. تما كباتريك دخلك عند المراه وراه تريني. ما بغيتش muscle up ما تنفس. مازال ما كملتش. وانا عارف بلي راه هادشي عادي، وهادشي كيوقع لبزاف ديال الناس. كلشي في الاول كيبدا motivé، ولكن ملي كيبدا يتصعب التمرين وكيبان لك بلي راه ما كاينش نتائج سهله، تما فين كتبدا تفشل. وهنا فين كتبان العقلية ديال بصح ما بين واحد اللي غادي يكمل واللي غادي يفشل وغادي يحبس، حيت راه اهم حاجة اللي غتخليك دير كاع التمارين وكاع هادشي هو هذا، هو الدماغ. حيت الدماغ مثلا انت الجهد ديالك هو 10 pull-ups، غتوصل ديك 10 pull-ups انت راك قادر تزيد اكثر، ولكن دماغك كيقول لك لا راه انت ما قادرش. خصك تورك على دماغك. مثلا وصلتي 10 غتقول لي لا والو، غنوصلوا 11 وغنوصلوا 12 ونزيدوا حتى ل 13. انت راك قادر ديرها، راه دماغك اللي ما مخليكش. دير لما هكا لصق على دمك وخلي واحد شوية ديال الثنية هنا باش تعاون. هكا راه غادي تصايب، ديرها واحد شوية الثنية هكا swing، دخل على ديال ما تزرب عليها، عطي فيها جهد كامل، موت معاها. وهذا الشيء اللي كنت كنقول له ووالو ما كيسمعش. الله، راه muscle up راه ماشي غير قوه، راه هي واحد الحرب نفسية مع راسك. راه كاع هاد الناس اللي كتشوف راه ماشي كاملين كيمشيو موتيفيين وباغيين يترينيو، راه كتبقى تبزز على راسك الا بغيتي تطور. الا كل مرة فشلتي وحبستي راه عمرك غتطور وعمرك ما غتزاد فيك شي حاجة. خاصك تبقى تحاول كل مرة، واخا تكون فاشل حاول حاول وعاود حاول وعاود حاول، طيح ونوض حتى غتجيبها. شتي راه واخا كتريني وما كتبانلكش نتيجة، وهي راه كاينه نتيجة صح. اللي بغيت نقول لك هو انك انت راك كتقدم، ولكن بواحد العين اللي ما كتشوفش داكشي. وفي النهار 13 وقع داكشي اللي بدل كلشي. باتريك كان قريب بزاف لاول muscle up. هذا باتريك، وهذا النهار 13 في ال journey ديال ال muscle up. واول حاجة بدينا معاه بمحاولة ديالهم، وبان لي بلي راه قريب يدير، كنخليوه كل مرة يجرب. ولا لاحظتوا بلي راه باقي ليه غير شوية يدخل عند البارة وغادي يدير. هنايا بدينا كنشرحوا ليه التكنيك ديالها، واللي شافنا من بعيد كنديروا هاد الحركات غيقولها كنحضروا شي جنب. وهنايا انا كنوريه الطريقة اللي خصو يدخل بها عند البارة، حيت تقريبا راه دار طلع، بقى خاصو غير يدخل عند البارة ومن بعد غادي يطلع. وهنايا دار واحد المحاولة اللي قريبه بزاف، خاصو غير دفعه صغيرة وغيجبدها. وشوف هادي عاوتاني بكثرة العصاب الصديق ديالنا ولا بهلوان. وغتكون هذه هي اخر محاولة اللي كان قريب ليها بزاف، لدرجة اننا شدينا في راسنا بقى ليه شوية وصافي. من مور هاد المحاولات خدمنا معاه شوية high pull-ups، وهانتوما راه ولا كيخدمها مزيان، ماشي بحال النهار الاول. الا عقلتو النهار الاول راه ما عرف يدير حتى وحده. ومني سالينا ال high pull-ups ضروري ندوزو لل pull-ups اللي تا هما غيعاونوه بزاف. وشوفوا تا من الخدمة ديال ال pull-ups راه كاين فرق بزاف بين النهار الاول ودابا. الامام دارت خدمتها، وهنايا فين طرات المعركة ولينا مضاربين معاه غير باش يتريني. كنقول ليه غطلع لبرا، هو كيقول لك لا غنخدم في ال dips. كنقول ليه لا غطلع لبرا، هو كيقول لك لا غنخدم في ال dips. بقينا معاه هنايا شحال ديال الوقت عاد باش دار عقلو. المهم بعد معركة طويلة طلعتو، ودابا كيخبط ال bar dips وصافي. ختمناها بشوية traction، وهكا كانت الحصة ديالنا. ما تنساش دير follow باش تبع ال journey ديال باتريك. واول مرة بديت كنحس بيه بدا كيتيق في راسو. من مور نهار 13 ال explosiveness تزاد، التكنيك تحسن، والثقة بدات كترجع، ولا كل نهار كيزيد يقرب اكثر. واليوم انا متاكد غادي يديرها. قوت قوت. صافي. هذا النهار 17 اللي غنعلم فيه باتريك muscle up. اول حاجة من مور ما خليتو يسخن مزيان، عاونتو يدير واحد ال muscle up، وبلي راه قريب ليها بزاف، عاونتو غير واحد شوية وهو يديرها، وانا نخليه يجربها لراسو. والمفاجاه باتريك دار muscle up، وهاد التمارين اللي درنا ما مشاتش في الخاوي، والسيد صار ولا باغي يزيد ثانية كاع، ودارت الثانية، وهاد التماره كاملة ما مشاتش في الخاوي. الحمد لله في المدة ديال 17 يوم قدر يدير اول muscle up وصافي. من بعد استخدمت معاه شوية ديال ال muscle up، كنعاونو شوية، خدمها شوية عاوتاني بلاستيك، زاد شوية ديال ال pull-ups. وركزوا لي على ال pull-ups، واش هادي هي ال pull-ups اللي كان كيدير النهار الاول؟ راه هادشي راه والله ما صعيب، راه كيبغي غير شوية ديال الخدمة وشوية ديال العقل، وكلشي كيجي مع الوقت ان شاء الله. زدنا عاوتاني خدمنا شوية ديال ال dips، وهكا سالينا الحصة ديالنا. ما تنساش دير follow وقول لي السلسلة الجاية علاش بغيتيها تكون. وهادشي كامل كيبين لك باللي راه اي واحد قادر يشد muscle up، ولكن خاص غير الصبر، الاستمرارية وعقلية قويه، حيت القوة بوحدها راه ما كافياش. وهادشي راه غير في 17 يوم، والتحدي باقي ما سالاش. الا بغيتي الجزء الثاني دير subscribe وخلي like، وكتب لي في comments شحال ال max ديالك ديال pull-ups.